هواي من الناس يشترون عطور بدون ما يسألون عن مصادر الزيوت اللي يشتروهن، عن مصادر الكحول اللي موجودة بالعطر، وبنفس الوقت يشترون من صفحات على الانترنت ما يعرفون مصداقيتهم، وما سألوا عن تجارب الزبائن السابقين عن عطورهم. لذلك أنا ما أنصح أنك تشتري عطور بدون ما تتأكد من الشركات الموردة للزيوت العطرية. بالنسبة لي، أنا دائما أركز على جودة الزيت، ودائما أتعامل ويا شركات رصينة. أغلب الزيوت اللي أشتغل بيها يا إما سويسري يا إما فرنسي، ودائما أركز على جودة الزجاجة وال pump والقبق. كل هاي الأمور أركز عليها في سبيل أنه أطلع منتج ذو جودة عالية يواكب الشركات العالمية وتكون مطمئن لما تستخدمه. فحاول دائما أنك تشتري عطور من مصادر موثوقة ومن ناس صادقين ويعرفون شنو يشتغلون. ما يتفوت.